Famille، المتابعين تاوعنا، مرحبا بكم في فيديو جديد وعقار شباب، عقار بسم الله ما شاء الله. Bon خاوتنا، ندعو لكل انسان معانا محتاج للسكن، ربي يفرج عليك ويرزقك المنزل الواسع والمركب المريح. كل انسان مريض معانا، ربي يشفيك ويلبسك برنوس الصحة والعافية. خاوتنا، اليوم رانا في Les Oliviers. Les Oliviers رانا بعاد 200 حتى 300 متر على l'ANEM. كيما هبطت هذيك الطوموبيل 19 جوان، هنا عندك غير 200 متر راك في 19 جوان. جبنا لكم هذا العقار بسم الله ما شاء الله، تحفة فنية فوق أرض الله، يعني حاجة ما شاء الله. Le voisinage كيما راكم تشوفوا خاوتي، بلاصة très calme، ناس قاع بانية بالطبع. يعني الإنسان اللي لحق هنا و investa وبنى بنايات كيما هذو، مستحيل باش يكون يلعب ولا يرمي دراهمو. هنا عندنا غير هنا 100 متر كاين ال primaire، كاين ال CEM، كاين الماتيكو. المسجد راهو هنا، غير هنا المسجد. Ça veut dire تنقز من دارك راك في المسجد. خاوتنا، نعطولكم à peu près les images على العقار نتاعنا. هذا هو العقار نتاعنا. فيما يخص الوثائق نتاعو خاوتي، قبل ما تشوف العقار نتاعك، العقد، الدفتر العقاري، رخصة البناء، شهادة المطابقة، l'acte، livret، permis de construire، certificat conformité. هذا هو العقار نتاعنا خوتي. خوتي، الغاز، الما، électricité، هذو خلاص c'est bon، فتناهم الحكايات هذو، كلش كاين، الانترنت وكاينه. هاو خاوتي، هنا باش برك يكون عندك المعلومه، راك في البليده هنا، ما راكش خارج البليده، راك في البليده وعندك هبطه منا في باب تخرجك في باب الرحبه. بسم الله على بركة الله. عندنا هذا هنا كراج يرفد 3 4 voitures. عندنا كراج واحدة أخرى من هنايا. Garage deuxième راهو autre côté اللي منا. عندنا هذه خوتي la chambre technique، فيها chauffage central و la chaudière راهم قدامكم. Bon خوتي، هنا كاين bureau provisoire و تواليت. عندنا هنا sur la gauche jardin تاعنا، parce que دار كيما هذه لازم تكاسيها بشوية les fleurs شويه. عندنا la bâche à eau يرفد 14 mille. هذه l'entrée principale راكم شفتوه من برا. دركا خاوتي نروحو نشوفو الطابق الاول. خاوتنا، فيما يخص ال prix نحب نوصيه d'avance، parce que علاه كاين ناس باش يا تشوف يا t'éviter الفيديو. على كل حال، اللي ما شرا يتنزه. الشعار نتاعي هذا هو، وخوكم منكم ودائما معاكم باذن الله. Prix نتاعو 6 ملاير و500 مليون. Bon خاوتنا، صلوا على رسول الله، وبإذن الله يبارك لك ربي وراح يرزقك ربي عن قريب. عندنا sur la gauche صالون تاعنا. خاوتي. الهواء و l'aération يدخلك من كل جهة. قال لك يا هشام بالعقل، ورينا بالعقل. كون صيب كيف نرفد الدار هذه ونجيبها لكم نوريها لكم بالواحد خاوتي. Bon خاوتي، كي تكمل عندك grande cuisine تعاود تخرجك لل jardin هذيك. خاوتي فيما يخص حاجة ال prix، باش المعلومة تكون واضحة، ال prix هذا عطاو من 6 ملاير و100 مليون dernièrement. عندك même في l'arrière هذه jardin خاوتي. هذه ال jardin اللي شفناها نجيها مليح كيما دخلنا في l'entrée. خاوتنا دركا نروحو نشوفو الطابق الاول. خاوتنا دركا رانا طالعين للطابق الثاني، غلطت مقبلات قلت لكم premier étage. اقعد معايا واروح نشوفوه. خاوتي باش نفهمكم حاجة، هنا ما نقدروش نسموها دار parce que دخلت في القصر، design تاع قصر هناك شغل style palais ما شاء الله. كي تطلع deuxième étage عندك l'en face، هنا واش يقابلك؟ عندك la douche، toilette كيما راكم تشوفوا خاوتي. خاوتنا الفيلا هذه فيها huit chambres، deux salons، صالون اللي كنا شفناه لتحت وكاين صالون واحد اخر دوك نشوفوه. عندنا هاد la chambre، تانيك فيها la douche و toilette تاعها. دوكا نشوفو la vue ونشوفو رياض محرز ونشوفو بالماضي ثانيك. Même كيما يصح لك شتيكي، راك فاهم شاني حاب نقول لك. ستاد تشاكر راهو. دوكا خاوتنا نزيدو نوريكم à peu près les chambres. عندنا chambre زوج ثلاثة أربعة، هذو كامل خاوتي ب les balcons تاو و les climatiseurs. هذا قلنا deuxième étage. دركا خاوتي نروحو نزيدو نشوفو le dernier étage اللي هو troisième. دركا خاوتي نروحو نشوفو le dernier étage على بركة الله. عليه الباب. دوكا ندخلو نشوفو واحد les chambres شابين ما شاء الله. هذو deux chambres d'enfants، وهنا عندنا salle de bain و toilette. دوكا خاوتي نخرجو نشوفو من la terrasse. نظرة كيفاش دايرة المنزل البليدي. اوه حمامة ما شاء الله، ان شاء الله حمامة الخير طلع عليكم خاوتي. هذو les chambres اللي كنا دوك دخلنا ليهم، chambre d'enfants خاوتنا. لحقنا نهاية الفيديو، نعاود لكم المعلومات على العقار. رانا في ولاية البليدة Les Oliviers، رانا بعاد هنا على l'ANEM 200 متر. مساحة تاع العقار 400 متر مربع، فيه à peu près 220 mètres bâti اللي هي مبنية، والاخرى كامل espace. الوثائق نتاعو خاوتي العقد، livret، رخصة البناء، شهادة المطابقة، كلش disponible، كلش كاين. ويعني انا شفتهم parce que وليت ن vérifier الكواغط. فيما يخص ال prix تاعو خاوتي عطاو 6 ملاير و100 مليون، سعر البيع 6 ملاير و500، ونكرموك بشوية شوية فال باش تروح تشري حشا للذراري. اي استفسار خوتي مرحبا بكم، خوكم هشام دايما في خدمتكم. تحياتي لكم من ولاية البليدة ل 58 ولاية، أحبكم في الله. السلام عليكم.